كيف حالكم يا حلوين؟ شو الأخبار؟ للصايمين إن شاء الله صيام مقبول، إن شاء الله كان صيامكم سهل اليوم، وإحنا قلنا لبكرة إن شاء الله شو تحضركم السحور لأول يوم رمضان بالنسبة لأهل الأردن. Anyway، حابة أورجيكم ال collection اللي وصلني من SHEIN لشهر رمضان المبارك. بصراحة كتير حبيت الهدية منهم وعجبتني القطع اللي بعتوها، فعلا أشياء بتاخد العقل. ف this is one of them اللي أنا لبستها هلا، حابة أورجيكم إياها. كتير حبيت لونها اللؤلؤي وحبيت التفاصيل، حورجيكم على الكم الموديل جايب لكم فيها. شايفين قد ايه حلوين وقد ايه ال finishing بجنن، القماش تقيل، يعني one of the favorite pieces من الاشياء. استنوا التليفون عم بيميل. الاشياء اللي اجت في هاي الهدية وال collection الجديد من SHEIN لشهر رمضان المبارك. Okay، حورجيكم ال collection اللي وصلني، هم new collection، جزء منهم already موجود صار على ال application، جزء لسه، فما تسالوني عن ال codes، بس انتوا اعملوا search رح تلاقوا خيارات، الاف الخيارات، يعني رح تحتاروا شو تاخذوا. طبعا تقدروا تستعملوا promo code تبعي اللي هو كود خصمي ميس 1 لما تعملوا shopping من SHEIN. وهلا حورجيكم ثاني قطعه وصلتني منهم. شوفوا، انا كثير بحب هاي القطعة البسيطة الحلوة، حورجيكم كيف الموديل. يعني هي من تحت plain زي ما انتم شايفين، موديلها جاي بالاكمام برضو. شوفوا ما اجمل القماشه اول اشي، وقديش الكمام شغلهم حلو وبسيط، وكمان الموديل بالاكتاف من هون وبالقبه. شفتوا قديش حلوة؟ شو رايكم؟ هاي اذا مثلا جانا ضيوف بالبيت بحس يعني حتكون بتجنن. Okay، للي بحبوا العبايات السوداء حابة اورجيكم هاي القطعة اللي وصلتني، بتجنن. قماشها تقيل شوي، شتوي يعني، او يعني نقول ربيعي زي ما انتم شايفين، بس شوفوا ما اجمل الموديل. الموديل بالاكمام، استنى اورجيكم. شايفين كيف عليها مثل دانتيل بيقولوا له، والكم الثاني، وكمان من تحت ومن الظهر هي الشغل كله بالعباية مبينة معكم. شفتوا قد ايه فخمة وحلوة؟ هاي بتفوز من احلى القطع اللي وصلت بال collection الجديد لشهر رمضان المبارك من SHEIN. Okay، شوفوا معي الجمال، عن جد هاي القطعة يعني بتشبهني انا، بتشبه شخصيتي، ويعني my favorite style. اول شيء انا كثير بحب هاي الالوان، اللولي، ال off whites، القماش الناعم، كثير حبيتها. شايفين كيف هي مثل ستان، فيها لمعة خفيفة فخمة. الموديل جاي هون بالوردات، شفتوا ما اجملها؟ يعني هاي فعلا روعة روعة. حورجيكم اياها. شايفين كيف خيال قد ما هي حلوة وأنيقة، وعلى اللبس طلعت خرافية. يعني برضو هاي بتفوز من أجمل القطع، وهاي كشخة يعني إذا طلعنا في عزومة. حبيت ألبسها لحتى تشوفوها. شوفوا قد إيه أنيقة على اللبس، بتجنن عن جد عن جد روعة. حبيتها ومناسبة زي ما قلت لكم للعزايم، أو إذا طالعين سحور، طالعين مشوار رسمي، كتير حلوة وبتفيد حتى بالصيف. Okay، نشوف القطعة اللي بعديها، لونها ذهبي. شوفوا ما أجملها، هي أقرب يمكن على القفطان يعني، لأنه إلها belt. الموديل جاي بقبتها وبرضه كمان بالأكمام. هاي كتير حبيتها، بس لأنها جاي فضفاضة، ففي معها هذا ال belt. هيو شايفين كيف موديله بينربط على الخصر وبيعطي يعني شكل أحلى. طبعا قماشتها شوفوا قد ايه هدلة وقد ايه تقيلة. شوفوا هي عن قرب، ما أجمل القماش، ما أجمل الشغل، كل شيء quality بياخد العقل عن جد. ما تسألوني ليش كل الألوان رايحة لل off whites والبيج، يعني أنا مبسوطة لأني بحب هاي الألوان، بس أكيد عشان قبل ما تسألوا يعني هيك وصلت القطع. كثير حبيت هاي القطعة، الموديل تبعها مثل كليوباترا، شايفين كيف فخمة فخمة. هاي بالذات إذا كان في جمعة سحور سيدات هيك كثير حلو الشغل اللي هون. وحبيت الأكمام، شوفوا قديش أكمامها حلوين. يعني الحلو الموديل بيجي هون بالصدر وكمان بالأكمام، وقماشتها فخمة وحلوة تاخذ العقل. وبرضه معها belt لحتى هيك نقدر نعملها خصر، تكون احلى. يعني اذا اجى عنا ناس، لذيذة وحلوة ومريحة فضفاضة. شايفين ما اجمل القماش؟ كثير معجبة بالقماش. نزلوا عندكم تطبيق SHEIN واستعملوا كود خصمي ميس 1، وان شاء الله تستمتعوا بال shopping يا حلوين.